السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كاملين لاباس عليكم بخير؟ نتمنى انكم تكونوا في احسن حال ان شاء الله يا رب. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم السوبه ديال الحوت، سهله بمكونات جد بسيطه وكذلك سهله في التحضير بواحد الطريقه سهله بزاف. نقدر نقول لكم ابسط طريقه تقدروا توجدوا بها السوبه ديال الحوت هي اللي غادي نشارك معكم اليوم، وبسيطه بزاف وكتجي بنينه. اذا ما نطولش عليكم ونبدا الفيديو ديالي بالصلاه والسلام على اشرف المرسلين، ونجوز معكم المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمقادير هنايا عندي واحد جوج ديال البطاطات. بالنسبه للكميه عفوا تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا على حساب عدد الاشخاص بطبيعه الحال. قلت لكم على حساب عدد ديال الاشخاص. اذا انا هنايا كما كتشوفوا عندي هنايا جوج ديال البطاطات مقطعين، جوج ديال المطيشات، جوج ديال الجزرات حتى هما مقطعين كما كتشوفوا. عندي هنايا قراع خضراء وحده كبيره قطعتها، وعندي قراع حمراء عاود واحد جوج طريفات هكذا. الا كانت عندكم بطبيعه الحال تقدروا تعملوها، تقدروا تستغنوا عليها. عندنا كذلك الكرافس والربيع. عندي هنايا واحد شويه ديال البصله بيضه البرو. هادو بالنسبه للخضر اللي غادي نستعمل. بالنسبه للتوابل فعندي هنايا سكينجبير، شويه ديال الخرقوم بلدي، مليحه، شويه ديال القرفه، ابزار، فلفل حمراء، وعندي هنايا واحد كنور ديال الحوت. بالنسبه للحوت كيبقى لكم نتوما الاختيار بطبيعه الحال، تقدروا تعملوا شويه ديال الكامبا، شويه ديال السيبيا، شويه ديال الحوت اللي يكون فيلي يعني ما فيهش الشوك. انا كنستعمل هاد الصبري هذا، فيه 685 غرام ديال الحوت مشكل كما كتشوفوا معايا. فيه شويه ديال الكامبا، فيه شويه ديال الحوت، فيه هنايا هاد الميخاس. عندي هنايا 685 غرام مشكله. نتوما كيبقى لكم الاختيار. كنحتاجو كذلك الشعريه، شويه ديال الزيت، وعندي هنايا واحد 3 ديال الفرماجات. هذه حتى هي اختياريه، تقدروا تعملوها تقدروا ما تعملوهاش. اذا ندوز معكم الطريقه ديال التحضير. كما قلت لكم الطريقه جد بسيطه. عندي هنايا واحد الطنجره خديتها ما عمرتهاش بالماء، عملت لها غير شويه ديال الماء. غادي نضيف لها كل من هاد الخضر هادو بسم الله، مع شويه ديال الملح. كما قلت لكم هنايا عندي الجزر بسم الله، البطاطا والطماطم مقطعين الى قطع صغيره. عندي كذلك هنايا قرع حمراء وخضراء. تقدروا الكميه كتبقى نتوما كما سبق لي قلت لكم على عدد الاشخاص اللي عندكم. شي حاجه عملتها انا مثلا بالخضر وانتم ما كتاكلوهاش تقدروا تستغنوا عليها. غتعملوا الحاجات اللي يعني اللي عارفين راسكم كتعجبوكم. نقطع هذا شويه بصيله. عندي كذلك هنايا الكرافس بعد ما غسلتهم طبعا كنقطعهم قطع صغيره. عندي هنايا شويه ديال الربيع حتى هو كنقطعو غير بطريقه عشوائيه لاننا باقي غادي نطحن. هادشي اللي غادي يطيب غادي نطحنو ان شاء الله. صافي كما سبق لي قلت لكم هذه ابسط طريقه تقدروا توجدوا بها السوبه ديال الحوت، سهله بزاف. كنعمل شويه د الملح، نقدروا نزيدوا من بعد بطبيعه الحال ملي غادي نعمل العطريه، حيت ما غاديش نعمل العطريه دابا. وغادي نعمل شويه ديال الزيت بيضه وشويه ديال الزيت بلديه، وغادي نشد على الكوكوط ديالنا حتى طيب هاد الخضيره هذه مزيان. عاد نقول معكم المرحله الموازيه هي اننا غادي نطحنوا هاد الخضيره ونعملوا لها العطريه ديالها ونضيفوا السمك. فبقاو معايا. اذا من بعد ما طابت الخضيره ديالنا ها هي ما كتاخذش شي وقت بزاف، تقريبا واحد ربع ساعه كتكون طايبه. ها هي طابت كامله. دابا كنضيف لها واحد
3 ديال الفرماجات. كما سبق لي وقلت لكم هذه اختياريه، هذه فقط باش كتجي السوبه كتجي يعني كريموسه. تقدروا تعملوهم تقدروا لا. غادي نعمل 3 ديال الجبنات اي نوع اللي بغيتو، لا فاش كيري ولا اي نوع كتوفروا عليه وتقدروا تستغناو عليها. كما سبق لي قلت لكم ماشي زعما ماشي ضروري هاد الجبن. صحيح الخضره بوحديتها مع الحوت كتجي بنينه بزاف. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الحوت هاد السوبه كتجي غزاله. صافي كناخذ البراون ديالي وغادي نطحن هاد المكونات كامله مع بعضيها. من بعد ما طحنت الخضر ديالي كاملين كما كتشوفوا معايا طحنتو مزيان، دابا كنضيف التوابل اللي سبق لي وقلت لكم. نعاود عندي هنايا شويه ديال الفلفل حمراء، سكينجبير، خرقوم بلدي، ابزار ابيض، وشويه ديال القرفه مع مليحه. بسم الله. كنضيف هاد التوابل كامله مع كنور ديال الحوت. وانا غادي نضيف حتى واحد شويه ديال العطريه ديال الحوت، تقدروا تزيدوها الا كانت عندكم. انا هذيك دائما كنزيدها لا في الملاح ولا في ملي كنكون غنطيب الحوت. صراحه كتعطي حتى هي واحد المذاق مزيون بزاف. فغادي نضيف شويش منه الا كانت عندكم. الا ما كانتش عندكم ماشي مشكل، فكنور ديال الحوت كافي. انا كتعجبني بزاف صراحه، عليها كنضيفها. واخيرا كنضيف، المهم نحرك هادشي هذا مزيان وكنضيف الحوت ديالي. من بعد كنشعل عليها وكنخلي ديك الحوت يطيب على خاطره. بالنسبه للثقوليه اولا كل واحد كيفاش كتعجبو، كاين اللي كتعجبو خفيفه، كاين اللي كتعجبو ثقيله. انا بالنسبه لي هكا كتعجبني هكذا. نتوما غادي تشوفوا الا جاتكم مثلا خفيفه، الا جاتكم ثقيله عفوا غادي تزيدوا لها شويه ديال الماء. في الاول نتوما كتحكموا فيها. كنضيف هذه الكميه ديال الحوت اللي عندي كامل كما كنعرفوا، فهو كيطيب دغيا الحوت. بسم الله. كما سبق لي قلت لكم قبيله انا عندي هنايا 685 غرام مشكل بين كل شيء. غادي نشعل عليها ونخليها السوبه طيب على خاطرها. واخر حاجه غادي نضيف ان شاء الله بعد ما غادي طيب غادي نضيف الشعريه. كما كنعرفوا الشعريه كطيب دغيا، تقدروا تضيفوها تقدروا لا، بالنسبه للناس اللي كتعجبهم. كما كتشوفوا معايا السوبه ديالنا ها هو الحوت طاب. كما كتشوفوا بقى غير الشعريه كما قلت لكم كتبقى اختياريه. انا غادي نعمل واحد شويش، الاحسن تكون الشعريه اللي رقيقه بزاف. غادي نعمل غير واحد شويه. بسم الله. ونبقى كنحرك. كما كنعرفوا الشعريه يعني تقدر تلصق ودغيا كتوجد كتعطلش بزاف. كنبقى نحرك حتى كطيب ديك الشعريه ونطفي عليها. فبقاو معايا حتى نشوفوا الشكل النهائي ديال لاصوب ديالنا. كما كتشوفوا معايا كيبقى هذا هو الشكل النهائي ديال السوبه ديال الحوت ديالنا. كتجي بهذا الشكل هذا وكتجي خاطره. فكما كتشوفوا معايا كتجي بنينه بزاف صراحه الله، وسهله في التحضير. كما سبق لي وقلت لكم كنتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كما كتعرفوا فهي مفيده جدا بحكم انها كتوفر على الخضار وعلى الحوت وكل شيء. اذا انتظروني في فيديو جديد وشهيوه جديده ان شاء الله عن قريب. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.